8 Adarê li hemû jinê cîhanê pîroz dikim. Weke şervanên YPJ em şopdarê şehîdê xwe ne, em tu carî şehîdê xwe bîr nakin. Em ê her tim ser linga bin tûlê wan rabikin. Heyên dilopek xwîn canê me de heye em tu carî şehîdê xwe ji bîr nakin. ب8 آذار راح تعيش مقامة الشهيدات. ثورة 8 آذار هي ثورة المرأة الحرة. من أجل الشهداء ندافع عن الوطن. والبداية مشان يوم 8 آذار هو يوم المرأة العالمي. بالنسبة لنا هو يوم عظيم عنا بين قواتنا هون. بداية نعايد جميع أمهات الشهداء وأمهات الرفاق والرفيقات بشكل عام. نعايد القائد أبو على هالعيد هذا. حركتنا يعني انه ضمن الحركه هي هذا اليوم يوم عظيم للمراه، يعني على التضحيات اللي قدمتها المراه بين الحركه بين المجتمع، وشفنا يعني هالشيء هذا بشكل عام بين الحركه، الرفيقات اللي قدموا ارواحهم في سبيل هالارض هذا، دفاعا عن الشعب، دفاعا عن امهاتنا، دفاعا عن ارضنا. فعلا انه قدمت، صار في تضحيه كبيره من ناحيه رفيقات ولا رفيقات اليبجه بشكل عام يعني. Em dayikin em mirovin, li çiyayên wek şêranin. Em dayikin em mirovin, li çiyayên wek şêranin. Li meydanê em şervanin, li meydanê em şervanin. Tevan dikin, tevan dikin, jin jiyana azadî. Tevan dikin, tevan dikin, jin jiyana azadî.